السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وصفتنا النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض القشطة اللي بتتباع في علبة حلاوة المولد. كل سنة وانتم طيبين. مكوناتها كلها متوفرة عندك في البيت. من كوباية ونص سكر هتعملي اكبر كمية من قشطة المولد. وصفة سهلة بسيطة ان شاء الله. اهم حاجة ما تنسوش تدعموني بلايك وشير، ويلا بينا هنبدأ كده مع بعض وصفتنا. في البداية كده بنبدأ نجهز القالب اللي هنصب فيه القشطة. بدأت كده بطنته بكيسة وهبدأ كده امسحها مسحة كويسة جدا من الزيت. هنبدأ كده ننزل برشة كده من جوز الهند الناعم، وكمان الزبيب. ممكن تستبدلي الزبيب بفواكه مجففة على حسب كده المتوفر عندك. في بولة كده هنزل بثلاث معالق كبار من الجيلاتين. بتجيبيه كده من عند العطار. هدوبهم كده في ربع كوباية من المية. هبدأ كده اسيب الجيلاتين على جنب، وهنبدأ كده نكمل مع بعض باقي الخطوات. في طاسة كده هنزل بكوباية ونص من السكر يكون فاتح. هنزل عليهم بنص كوباية من المية. المقادير هسيبها لكم مكتوبة في صندوق الوصف. تلت كوباية من عسل الجلوكوز. هنبدأ ندوب المكونات دي مع بعض، وعلى نار متوسطة كده. أول ما يبدأ طبعا الخليط ده يغلي معايا، هبدأ كده أحسب له دقيقتين بالظبط وهطفي عليه. هضيف كده للجيلاتين معلقة كده من ماء الورد أو ماء الزهر. بندوب بقى السكر، وهبدأ ان انا ارجعه تاني على النار. او اول كده ما يغلي معايا هبدأ كده احسب له دقيقتين بالظبط. في بولة كده هنزل بالجيلاتين، والخليط اللي معايا خلاص جاهز. نزلت كده على الجيلاتين طبعا، والخليط معايا ساخن جدا. وهنبدأ كده بالمضرب الكهربائي، هنبدأ نضرب الخليط ده كويس جدا مع بعض. هتضربي شوية، وكمان هتريحي كده المضرب شوية لغاية كده ما اللون يبدأ كده يفتح معانا. كل كده ما هنضرب الخليط، كل كده ما القوام طبعا هيتقل. خلاص بدأ كده القوام يتقل معايا، وده طبعا القوام المطلوب. وبكده القشطة جاهزة معانا. يعني خطوات بسيطة جدا هتمشي عليها وتعملي أحلى قشطة مولد في البيت. هنجيب على طول القالب، وهنبدأ كده نصب فيه القشطة وهي سخنة علشان ما تقفش منك. نزلنا كده بالقشطة، وهنبدأ كده نرش رشة من جوز الهند، وكمان رشة كده من الزبيب. بتبدأي كده بتضغط عليها ضغطة بسيطة كده بإيديكي، علشان طبعا نثبت كده المكسرات فيها. تدهني كده كيسة دهنة بسيطة من الزيت، وبتبدأي كده بتغطيها. تتأكدي كده ان السطح بتاعها متساوي. انا هنا عملتها قبلها بيوم، يعني عملتها بالليل، وهبدأ كده اسيبها ليلة كاملة، وتاني يوم ان شاء الله نشوف النتيجة بتاعتها. وده شكلها تاني يوم. هنبدأ كده نشيل الكيسة كده من عليها، وهنبدأ كده يعني سهلة جدا متماسكة. قشطة المولد بأسهل وأبسط طريقة في البيت. هتوفر على نفسك فلوس كتير. هنبدأ كده نقطعها مع بعض سكينة كده مدهونة دهنة بسيطة من الزيت. تبدأي كده بتقطعيها، عايزاها طبعا مستطيلة، عايزاها مربعات، على حسب الرغبة كده. نبدأ كده نقطعها مع بعض. هتعمليها في دقايق. تعمليها كده قبلها بليلة، وتاني يوم ان شاء الله تاكليها بألف هنا. فرحي كده بيها ولادك في المولد. انا هنا هقطعها كده مكعبات. بتبدأي كده بتدهني السكينة دهنة بسيطة من الزيت، عشان طبعا بتسهل عليكي التقطيع. هنبدأ كده نقطعها مع بعض. ممكن كمان تضاعفي كده كمية المقادير.
تحتفظي بيها كده في علبة محكمة الغلق. هنبدأ كده نشوف النتيجة بتاعتها، نتيجة مضمونة 100%. قشطة بيضة وكمان متماسكة طرية، فيها مطة زي اللي بتشتريها من بره وأحلى بكتير. حاجة كده عاملينها في البيت بإيدينا لولادنا، مضمونة. يعني كوباية ونص من السكر هتعملي كمية وفيرة من قشطة المولد. وده كده شكلها النهائي، قشطة المولد بأسهل وأبسط طريقة، مقاديرها كلها متوفرة عندك في مطبخك. كمية وفيرة جدا، اعمليها كده لولادك في المولد. كل سنة وانتم طيبين. جميلة جدا، مطة جميلة، لونها فاتح طرية، طعمها كمان يعني في منتهى الروعة. نتيجتها مضمونة 100%. أهم حاجة ما تنسوش تدعموني، وكل سنة وانتم طيبين وفي رعاية الله.